السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، ليلة سعيدة للإخوة الذين لا زالوا معنا وينتظرون الفيديو ديالنا وتصبحون على خير. الإخوة الذين كالعادة استسلموا وخلدوا للنوم، أولا كنشكر كاع الإخوان ديالي والأخوات متتبعي قناة فتحي حسان وفتحي حسان. كما أشكر كاع الإخوان المغاربة اللي متابعيني من طرف ولي زابوني ديالي اللي مزابوني معايا في القناة، وكنشكر كاع الإخوان المشتركين معايا، وكنشكر الإخوان المغاربة المقيمين بالخارج اللي كيساندونا ويدعموا القناة ديالنا، وعلى رأسهم الأخ عبد الكبير مارسي تو أوريه صاحب القناة تو أوريه. كما كنشكر كذلك et je passe mes salutations à tous les parieurs du monde qui suit notre chaîne Fatih Hassan Turf et les Européens plus les Africains nos frères. Bon mes amis، قبل ما نبداو التحليل ديالنا كنقول هنيئا الإخوان اللي استفدوا معنا اليوم بلي زوردر ديال الكينتي بصحتهم 19 مليون، وكنشكر كنقول لهم بالصحة، وكذلك كنهني الإخوان اللي معنا أبوني في القناة اللي استفدوا حتى هما سواء من لي ديزوردر أو من لي بونيس كات. المهم كما كنقولوا شعار قناة فتحي حسان هو حتى واحد ما يخسر ويلقى باش يلعب لو لون دو ماه. بون ميزامي غادي شتو بالحق التحليل كيفاش كان البارح، كان منطقي، استسلحناه في الاخر، الناف نحناه في الاخر، حطينا لكم اون بون باز ديال 13 الاخوان ديال القناه. مش المهم على اي كان كلشي على ما يرام، وحتى اللوجيسيال ديالنا البارح خدم معنا مزيان، اللي عطانا 3 نيميرو اللي هما 13 والناف والست، عطانا حتى ال11 معاهم ال11. راك شفتو كيفاش وقع. بالنسبه لدوك لي فو ديبار اللي داروا بزاف كشكش، راكم شفتو الا تبعتو الكورسه كيفاش وقع ليه تقلق، وعرفتو غيديسكاليفي قبل ما تخرج الكورسه. بون دونك عطانا لوجيسيال ديالنا عطانا 13 و9 و7، يعني طري بيان. الا شفتو هنايا عندنا 13 والويت والسات، شوف كيفاش مكلاصين عندكم هنايا. الناف الكات كان عندنا في لي سيربريز، يعني كان كل شيء على احسن ما يرام. بون ميزامي غادي نبداو في التحليل ديالنا بالنسبه للكورسه ديال التحنقيز لو كينتي ديال لو 24 دو 2020 اللي غادا تكون في اوتي. ان بري ديال 100,000 اورو اللي فيه 16 عود ديال التحنقيز. التيران غادي يكون بينيبل. دونك غادي ندوزو للتحليل ديالنا، وقبل ما ندوزو للتحليل ديالنا اخواني اخواتي غادي نعتذر لكم على واحد اللفظ غادي نتلفظوا دابا، على حشاكم وحش وجهكم وكرم الله وجوهكم، على واحد الحمار دخل الصعلوك قليل اللحيه وقليل الادب اللي دخل بالنسبه لليوتيوب كيحط دي ميساج واللي قلل فيهم الحياه. رانا سينياليتو وحيد داك الميساج اللي قال فيه قلت الحياه، لان حنا معنا نساء متزوجات ومعنا سيدات ومعنا اخوات، يعني ما كنظنش نهبطوا لهذا المستوى ديال الصعاليك وديال ولاد السوق بالمفهوم ديال ولاد السوق وقلة الادب، لان ما حناش وجهنا ماشي ديال هذا الشيء هذا. وكنعتذر انا الاخوان والاخوات اللي شافوا داك الميساج، كنقول لهم
انا كنعتذر في بلاصه داك حاشاكم وحاشا وجهكم داك الحمار داك الصعلوك اللي هو سميتو كريم موحى، كيدخل بهاد لونون هذا كريم موحى. صعلوك ولد السوق ولد الاداب وما مربيش والله يحفظ ما يكون حتى ولد الزنا او ميم طون. بون، كنعتذر اخوتي على هاد الالفاظ هادي، راه ماشي ديالي، يعني خرجت رغما عني، خرجت رغما عني لانني ما رضيتش بهذا الشيء هذا. على اي خوتي سمحوا لي بزاف وكنعتذر بزاف وبزاف وبزاف واستسمح منكم على هذا اللفظ. بون، غادي ندوزو خوتي للتحليل ديالنا ديال لو كاين اللي هضرنا عليه اللي غادي يكون كالاتي. بون، غادي نمشيو خوتي لو نيميرو 1، سي ان هونغر دو 8 طون. هاد لو شوفال هذا عنده لو توب ويت 72 كيلو، مي الام اوتي هو اللي ضرب لو بري ديال العام اللي فات. سي لوي كي غاني لو بري دو لاني ديرنيير. il a fait cette distance le 3/9/2019، يعني دار هاد المسافة هادي في 3/9/2019، جا فيها دوزيام ب 64 de valeur, le valeur handicap est 72 kilos comme aujourd'hui بحال اليوم. دونك غادي نعاودو نجدو فيه الثقه رغم هاد لو توب وايت وهاد لا فالور اللي عنده، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون كاتريام و تروازيام و سانكيام بلاص. بوركوا با. غادي ننتقلوا اخواني اخواتي للنوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 4. هذا ستان هونغر دو 5 سي ان كوتيه، ما كتعرفوا لا فامي كوتيه. كي هاد العود هذا ام اوتي 3/4 عنده اون بتيت رونطري من بعد واحد لو بريك كان مريح شي شويه. لونطرينور ديالو كونفيون، يعني تايق فيه وكيقول رغم ان لا رونطري غتكون عنده غادي يكون ان شاء الله في لاريفي ونتمناو. زائد ان عنده ان بون جوك اللي هو معروف. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا وغادي نعطيوه لا تروازيام او لا كاتريام بلاص بوركوا با ونتمناو. دونك خوتي غادي نمشيو للنوتر النيميرو اللي هو لو نيميرو 5. ستان هونغر تا هو دو 5 ام اوتي، كتعجبو اوتي. دار في اوتي المسافات من 3500 حتى ل 3900 في ليهي. دايما كيتبلاصا. المشكل اللي عنده شويه هو ديال الثقل ديال لو بوا في الجوك، مي اون لو غارد بور اون بلاص. حتى هو غادي ندخلوه لا سيليكسيون ديالنا وكنتمناو انه يكون بارمي لي 5 ان شاء الله. دونك ميزامي غادي ننتقلوا كذلك للنوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 8. سي ان هونغر دو 7 عنده 7 سنين. هذا العود هذا كيحب اوتي الام اوتي. بيناليزي دو 3 كيلو، يعني عنده 3 كيلو دو بيناليتي بور سون ديرني سيكسي. لو سيكسي الاخر ديالو هو اللي جعلو باش يتضرب بهاد 3 كيلو في لا فالور ديالو. وكانت في هاد يعني لو سيكسي ديالو كان في هاد لو باركور هذا لو 29/11/2019. عنده اون سيمي رونطري حتى هو، مي افيك شي طراي راه كنعرفو شي طري ستان طري بون جوك ديال اوتي. اون لوي دون نوتر كونفيونس مره اخرى باردون بور لي بلاص. دونك حتى هو غادي ندخلوه لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله، و بوركوا با يكون بارمي لي 5 ونتمناو كذلك انه يكون بارمي لي 5 ويساتيسفينا كما حنا غادي نحطو فيه الثقه، ما يخيبش الثقه ديالنا فيه.
ميزامي غادي ندوزو لانوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 9. هاد لو شوفال هونغر ديال 6 سنين دو 6 ans ريغولي دون سا ميوزيك، يعني لا ميوزيك ديالو زوينه. افيك 59 دو فالور. il est encore très bien. il aime le terrain lourd، كيعجبو التيران يكون بينيبل يعني مغيس. دونك اتونسيون، هاد لو شوفال هذا يقدر يغاني او يجي دوزيام، يكون في لو جيم لي غانيون او في لو جيم لي بلاسي، بوركوا با. دونك غادي نحطوه الفوق ان شاء الله. اون فا لو بريزونتي اون هو دو نوتر سيليكسيون. خوتي خواتاتي غادي نمشيو لو نيميرو 10. ستان هونغر دو 5 ans، باقي صغير، طري بيان دون سا ميوزيك، لا ميوزيك ديالو مخيره. حتى هو من لي شوفو اللي كيحبو اوتوي. الام اوتوي مالغري لا بيناليتي سير لا فالور هانديكاب دو 4 كيلو. اتونسيون، راه 4 كيلو باش مضروب. مي بالنسبه لي كاباسيتي ديالو هاد لو شوفال هذا ولو سيريو ديالو، il peut se dépasser هاد الإعاقة ديال 4 كيلو، و il peut se placer. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، و بوركوا با اتونسيون يكون القدام ويدير شي مفاجأة. غادي ننتقلو خوتي لان نوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 11، رقم 11. هاد العود هذا سيتان هونغر دو 6 ans، لونطون اريتي. هذا راه كان توقف بزاف، هاد العود هذا راه توقف من 2017. رجع لي بيست يعني بواحد الوتيره اللي هي مزيانه. عنده 58 دو فالور بور سون بروميي هانديكاب. دار هاد المسافة في نفس التيران دو فوا، مرة جا تروازيام ومرة تاريطا، يعني ما نبقاش وقف. مي مالغري تو، رغم هادشي هذا كامل، بو فير لاريفي، يقدر يدير لاريفي لانه كابابل. وغادي نغامرو به، غنغامرو بهاد العود هذا باش يخلصنا ان شاء الله، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. دونك خوتي خواتاتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان واللي كيدعموا فتحي حسان، غادي ندوزو للانوتر شوفال اللي هو الرقم 12 لو 12. هاد لو شوفال ستان هونغر دو 6 ans، يعني هونغر دو 6 ans. دار هاد المسافة 3 فوا، 2 فوا بلاسي اي اون فوا سيزيام. ام ستان شوفال كي ام اوتاي، كيحب هاد التيران هذا. حتى هو عنده اون سومي رونطري من لو 16 11 2019 مجرى. دونك عنده اون فريشور يعني بيان فري. غادي نثيقو فيه وغادي نحطوه ان شاء الله في لا سيليكسيون ديالنا. دونك الى هنا خوتي خواتاتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، ينتهي التحليل ديالنا لهاد الكورسة هادي، وباش غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ولي سيربريز ديالنا اللي ما هضرناش عليهم في التحليل، باش ما نطولوش عليكم بزاف. مي غادي نحطوهم ان شاء الله، وغادا يكون التحليل ديالنا، غادي تكون لا سيليكسيون ديالنا و والارقام اللي عطانا اللوجيسيال كالاتي. قبل ما ندوز اليوم خوتي خواتاتي، دائما كان نطلب منكم لي جيم اخوتي، لي جيم، لي لايك، لي لايك، لي لايك، ولا ديفيزيون للقناه ديالنا
مع الاخوان ديالكم والاصدقاء ديالكم، وديروا ليها الاشهار باش تزيد القدام، وهما بدورهم ان شاء الله يعجبهم هذا الشيء هذا ويدوزوا القناه لوحدين اخرين. وكنتمنى على ان لاول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. ولعلمكم خوتي خواتاتي، كنظن على ان كم لاحظتوا بان القناه ديال فتحي حسن، كنظن والله اعلم القناه الوحيده اللي قدرت في شهر واحد، على ما كنظن انا ماشي غادي نفتخر، ولكن نتوما اللي خصكم تعرفوا هذا الشيء، اللي عطات 6 اللي عطات 15 ديزوردر، في ظرف شهر او شهر ونص، عطات 15 ديزوردر ديال الكينتي، وعطات الناس ديالها 3 زوردر، ومن بينهم الاوردر ديال اليوم. دونك كنظن والله اعلم وبدون افتخار الى رقم قياسي بارابور او زوتر الشين، سواء ناسيونال سواء انترناسيونال. وهذا الشيء يعني كيزيد يشرفني ويزيد يدفعني ويدعمني باش نزيد القدام، وهذا كامل بالفضل ديالكم خوتي خواتاتي، سواء المغاربه خوتي اللي معايا في المغرب، او المغاربه خوتي يعني اللي في المهجر، او لي باريور دي موند اللي كيتابعوا القناه ديالنا، ولي زافريكان خوتنا. دونك ميزامي، غنعاود لكم مره اخرى لي لايك، الله يجازيكم بخير. لي لايك ما كنطلبوش منكم شي حاجه اكثر الا لي لايك. وبالنسبه للابونمون، الباب راه باقي مفتوح، اللي بغى يتابونا مرحبا به، والرقم راه معروف، راه دائما كيكون في سميتو في باردون، يعني باقي معصب من داك الميساج ديال داك الصعلوك، والله الا باقي معصب. بالله سمحوا لي، ربما راه لاحظتوا هذا الشيء حتى في التحليل وفي الهضره ديالي، لان تخسرت شي شويه، ما كيعجبنيش البساله. على اي لو نيميرو ديالنا راه كيتحط بالنسبه في لي ميساج ديال اليوتيوب. دونك خوتي غادي ندوزو دابا ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي، وغادي نغادروا النوار اللي قدامكم وغادي ندوزو للورقه. بون هاني مرحبا بكم خوتي، بسم الله. لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله غادي تكون كالاتي، ها هو لو كينتي دو 24 دو 2020. لا سيليكسيون ديالنا غادي تكون 9 4 10 1 5 8 12 11. أعيد 9 4 10 1 5 8 12 و 11. Je répète pour la sélection du Fatih Hassan Turf: 9 4 10 1 5 8 12 et 11. Pour les surprises غادي يكون عندنا 7 et 6. pour les surprises 7 و 6. غادي ننتقلوا خوتي اللوجيسيال ديالنا ديال غدا ان شاء الله، اللي عطينا 10 9 8 4 10 9 8 و 4 10 9 8 et 4. ميزامي الى هنا كتنتهي الحصه ديالنا، وكنتمنى هادشي هذا يكون فادكم او يفيدكم ان شاء الله. وكنتمنى ان تبازيو، او ميم طون اللي عنده شي حاجه في اللعب ديالو او ما حطيناهاش حنايا، سواء غفله منا او سواء ما عجبتناش من الارقام او من الخيل اللي دوزنا، يمكن له يزيدها على اللعب ديالنا ويدير اون باز ويلعب، والله يجيب التيسير اخوتي. بون تصبحوا على خير وفرجة ممتعة، ونتمنى لكم التيسير والتوفيق، وكنتمنى ان الجميع يستفد، والله يوفق الجميع، والله يجيبها سمينة
وإلى اللقاء إن شاء الله. إلا بانت لنا شي حاجة غدا إن شاء الله جديدة نتقاسموها معكم كالعادة في شي فيديو صغير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.